Bien sûr, غادي نشوفوا information sur l'œuvre بوحدها. Après غادي نشوفوا la biographie de l'auteur معلومات خاصة على الكاتب. Après غادي نشوفوا le genre, les personnages principaux, الشخصيات الرئيسية والشخصيات الثانوية في l'œuvre. Après غادي نشوفوا les thèmes يعني المواضيع الأساسية اللي هضرات عليهم هاد لوفغ هادي. et enfin غادي نشوفوا لو ريزومي ديال لوفغ يعني الخلاصه، واحد خلاصه صغيره شويه باش انكم تفهموا لوفغ اشنو طرا فيها. اذا على بركه الله نبداو من الاول ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Dans cette vidéo, nous allons travailler sur la fiche de lecture. Fiche de lecture. Elle était une fois un vieux couple heureux de Mohamed Khair el-Din. غادي نهضروا على هاد لوفغ هادي اللي هي Elle était une fois un vieux couple heureux اللي الكاتب ديالها محمد خير الدين. C'est une fiche de lecture يعني معلومات خاصة، معلومات أساسية اللي خصك تعرفهم باش انك تستوعب او انك تقدر تفهم هاد لوفغ هادي. دونك انفورماسيون سور لوفغ يعني معلومات خاصه على لوفغ. دونك تو دابور لو تيتر، اول حاجه خصك تعرفها هي لو تيتر كيفاش كيتكتب وتعرفو. Donc le titre c'est Il était une fois un vieux couple heureux. Il était une fois un vieux couple heureux كتعني يعني كان يا ما كان ولا كان يعني في واحد الزمان un vieux couple heureux. Un vieux couple heureux يعني زوجان اللي هما عجوزان heureux سعيدان يعني كانوا عايشين السعادة. اوكي، هاد لو تيتر هذا يعني بلا غتكتبو من الأحسن تكتبو او ماجيسكول بحال هنايا Il était une fois un vieux couple heureux. ومن الأحسن تسطر عليه إلا كنتي غديرو في لا سيتوياسيون دو باساج ولا إلا كنتي باغي تهضر عليه مثلا في لا برودكسيون إكريت ولا في شي فقرة بحال هكا. أما في الجدول إلا مطلوب منك مثلا في الجدول لو تيتر دو لوفر غادي غير تكتبو عادي هكا، تبدا بماجيسكول بلا ما تسطر عليه يعني ماشي مشكل. دونك هذا لو تيتر. دات دو بوبليكاسيون يعني تاريخ النشر، متى تنشرت لوفر تنشرت في 2002. اوكي، سميناها هنايا اوفر بوستوم. علاش اوفر بوستوم؟ حيت تنشرت في 2002 والكاتب اللي هو محمد خير الدين توفى في 1995 1995 يعني الكاتب ديجا مات عاد يعني تبوبليات هاد لوفر هادي. اوكي، داكشي سميناها اوفر بوستوم. هادي بيان سور معلومه ثانويه يعني ماشي ضروري انك تكتبها تما، ما تكتبهاش، ليسونسيال هو تكتب يعني العنوان كما هو. دونك هادي لي زانفورماسيون سور لوفر. نشوفوا لوتور، لي زانفورماسيون سور لوتور. لو نون محمد خير الدين. محمد خير الدين يعني مزيان انك تعرف كيفاش كيتكتب ام ماجيسكول تبدا به محمد خير الدين. انا عاوتاني كا ماجيسكول او ماجيسكول. سينو هذا خير الدين اللي هو لو نون ديالو الكنيه ديالو انك تكتبها كلها ماجيسكول مزيان. الا كتبتيها كلها ماجيسكول راه سي تري بيان. ناسيوناليتي ماروكان بيان سور، الجنسيه ديالو سي ان اكريفان ماروكان. لا بيوغرافي ديالو نشوفوا يعني السيره الذاتيه ديالو. محمد خير الدين est un écrivain marocain d'expression française يعني كاتب مغربي، ولكن ملي كنقولوا كاتب مغربي بيان سور فيه الناس اللي كيكتبوا بالعربيه، الناس اللي كيكتبوا بالامازيغيه. دونك هنايا باش نبريسيزيو مزيان كتبنا ديكسبرسيون فرونسيز يعني انه كيكتب الكتب ديالو المؤلفات ديالو باللغه الفرنسيه. سو ديغنيي محمد خير الدين إلي ني à تفراوت، تزاد في تفراوت 1941. إلي مور en 1995 à Rabat وتوفى في 1995. دونك الى هنايا سميتو مهمين هو الاسم ديال الكاتب، تعرف كيفاش كيتكتب. وهنايا لا دات دو نيسونس لا دات دو ديسي 1941 تزاد فيها 1995 توفى فيها. Il fait partie des écrivains du groupe Souffle يعني كان باين الجروب يعني مجموعة ديال des écrivains سميتوهم Souffle.
L'auteur a écrit plusieurs ouvrages. هذا كاتب كتب مجموعة ديال les ouvrages اللي من بينهم أكادير، des terreurs, légendes et vie d'un conchiche, l'enquête, etc. Bien sûr هنايا أنك تعرف جوج ماكسيموم، يعني ماكسيموم تعرف جوج ديال لي زوفراج ديالو اولا غير وحده اكادير ولا لو دي تيغور ولا لونكيت، هادو ساهلين انك تعرفهم. اوكي دونك هنايا معلومات اللي حد عنده معلومات اللي خاصه بلوف، معلومات خاصه بالكاتب. غادي نشوفو دابا لو جونغ، لو جونغ دو لوفر اللي هو كي سانسكري بيان سور من بين المعلومات ديال لوفر، معلومات ديال لوفر. لوفراج genre ديالها un roman maghrébin contemporain، roman maghrébin contemporain يعني رواية مغاربية. علاش قلنا مغاربية ماشي roman marocain، non roman maghrébin. maghrébin يعني مغاربية، مغاربية هما l'Algérie, la Tunisie et le Maroc. ok هاد لي trois pays ils ont été colonisés par la France، يعني هادو كانوا مستعمرين par la France، واللي نتج لينا واحد النوع من الادب اللي سميناه la littérature maghrébine d'expression française، الادب المغاربي مكتوب باللغه الفرنسيه ولا بالتعبير ديال اللغه الفرنسيه. وهذه سميناها لو جونغ ديالها رومان مغربين، يعني روايه مغاربيه. يعني بيان سور سي ان رومان écrit par محمد خير الدين اللي هو ان écrivain marocain. كونتمبوران اللي هي كتعالج مواضيع حديثه، يعني رومان مغربان كونتمبوران يعني ماشي تراديسيونيل، يعني ماشي من لا جينيراسيون الاولى ولكن جينيراسيون حديثه، حيت هنايا كنهضروا على 1995 1941 بين 1995 اي سورتو يعني لوغ تنشرات في 2002. دونك يعني كتحمل مواضيع اللي هما حديثه، مواضيع كتهم يعني لا سوسيتي دو 20 سيكل، يعني المجتمع ديال القرن العشرين. هنا فيما يخص لو جونغ، دونك الى حد المعلومات المهمه اللي خصك تعرفها: لو جونغ، لو تيتر، le nom de l'auteur, la date de naissance, la date de publication et la date de décès de l'auteur. غنشوفوا دابا les personnages principaux. Donc les personnages principaux عندنا بوشعيب sa femme، هادو هما les personnages principaux، هادو ce sont les personnages secondaires، شخصيات رئيسية. هما هادو شخصيات ثانوية. شخصيات رئيسية بوشعيب. Donc بوشعيب le vieux héros du roman، هو le héros يعني البطل ديال هاد الرواية هادي. et il est vieux يعني عجوز. Il avait beaucoup voyagé dans le nord et dans l'Europe، كان سافر بزاف في لو نور يعني الشمال ديال المغرب والغرب، et l'Europe يعني اوروبا. اوكي من بعد بيان سور هنايا ملي كان جون après il a fait retour à son pays. Sa femme, donc sa femme, on ignore énormément de choses sur elle, يعني ما عرفناش بزاف المعلومات عليها. L'auteur ou le narrateur ما هضرش عليها بزاف. Justement ce qu'on savait c'est qu'elle était une montagnarde، يعني جات من جبلية. اوكي يعني montagnarde تزوج بها بوشعيب، واللي عرفنا عليها انها heureuse avec son mari، يعني عاشت يعني بسعادة مع بوشعيب، رغم ان ما عندهم لا لي زونفون، ما عندهم الاولاد، ما عندهم والو، يعني بوحدهم. لي بيرسوناج سكوندير تالوقيت اللي هي واحد لو نون يعني بتمازيغ كنسميو تالوقيت، هي ديك اللعيبه واحد كارتونه ديك الصغيره اللي كيكونوا فيها عود الثقاب، عود الثقاب بالعربيه الفصحى، حنا كنسميوهم باللغه الامازيغيه ولا تشلعيت لوقيت، وهذيك تالوقيت كنسميوها تالوقيت. اوكي وهنايا عطى الكاتب او لو ناراتور هاد السميه لهاد الشخصيه هذه. سي اون فيي فوازين دو كوبل، يعني واحد الجاره ديالهم حتى هي عجوزه ديال هاد لو كوبل هذا اللي هو بوشعيب يسافان. سي اون سانت ايمي ريسبكتي بار لو فوازيناج، يعني بحال قلتي وليه او بحال هكاك وليه، وكانت محبوبه ومحترمه من طرف الجميع لي فوازان ديالها. اوكي يعني الجيران ديالها. عندنا لو مقدم اللي كنهضر عليه في واحد اكستري، انه تشد الحبس لا بريزون بور ترافيك دو كيف، كان كيبيع ويشري في الكيف. لو غيد توريستيك واحد البيرسوناج حتى هو ثانوي. لو غيد يعني داك القياد، داك اللي كيجي لي توريست، يعني دوك التوريست اللي كيجيو. il habite le chef-lieu où se trouve l'administration du souk، يعني هو كاين في السوق، لو سوق.
التي عزت سملالت حتى هي واحد السميه امازيغيه مشهوره. التي عزت تمسلالت اللي هي اون سانت، يعني حتى هي بحال قديسه بحال هكاك ولا وليه صالحه بحال هكاك، اي سافونت وعالمه. اوكي دونك هادو هما لي بيرسوناج اللي هضر عليهم لو ناراتور. فكاينين بيان سور دوطخ بيرسوناج بحال لو فكي تا هو نعتبروه من بين الشخصيات الثانويه اللي كان كيمشي عنده بوشعيب، وهو اللي كان ساهم في الاخراج ديال داك يعني الالبوم ديال بوشعيب. وكاين رضوان حتى هو اللي كان امي بدو بوشعيب اللي هو عايش في لا فرنسا اكسيتيرا. يعني كاينين دوطخ بيرسوناج بيان سور. دابا غنشوفوا لي تيم برينسيبaux، يعني لي تيم بريزونتي دون لوفر، او المواضيع اللي قدمناها الكاتب في لوفر. لا كولونيزاسيون، الاستعمار، لا تراديسيون الى لا مودرنيتي، الحداثه والتقاليد، ما هو تقليدي وما هو حداثي. اي سورتو كان هنايا كان دار واحد الفرق بينهم، وهضر يعني عليهم بواحد الطريقه ان يعني الناس ولاو مشاو لا مودرنيتي الحداثه، وبوشعيب هو كان قال جو سوي لو غارديان دو لا تراديسيون، يعني قال لك انا غنكون لو غارديان، يعني داك اللي غيغاردي لا تراديسيون ما غاديش نبدلها. وبيان سور يعني خدا منها شي حاجه اللي هي اسونسيل، يعني ماشي كلشي. لو كونفلي دي جينيراسيون، صراع الاجيال، الجيل السابق والجيل ديال اليوم. لو شوك دي كولتور، اصطدام بين الثقافات، الثقافه الغربيه والثقافه الامازيغيه او المغربيه. لو فينومين دو ليميغراسيون، الظاهره ديال الهجره السريه. دونك كانوا هادو من بين لي تيم، المواضيع اللي هضر عليهم لو تور في هاد لوفر. اخيرا غنشوفوا لو ريزومي جينيرال دو لوفر. لو ريزومي جينيرال يعني خلاصه عامه ديال لوفر. Il était une fois un vieux couple heureux qui vivait dans une vallée au rythme des saisons. يعني كان واحد لو فيو كوبل، واحد عجوز اللي هما كوبل متزوجان وعايشين بسعاده بيان سور في واحد لا فالي يعني واحد الوادي، واحد لو فيلاج او ريتم دي سيزون، يعني في الريتم ديال لي سيزون، يعني الفصول، فصل الصيف وفصل، يعني هنا كيعاود لنا الناراتور في جميع الفصول تقريبا، ولا يعني وديك الطبيعه ديال لا فالي اي تو سا اللي هما بوشعيب et sa femme. Donc Bouchaïb, au passé agité, rencontre à une carrière militaire pour travailler la terre de ses ancêtres et vivre auprès de sa femme dans la cuisine, le régal et la présence l'inspire et le rassure. Donc Bouchaïb, اللي كان bien sûr دوز واحد la partie ديالو la jeunesse ديالو في l'Europe وفي لو نور دو ماروك، يعني في الشمال ديال المغرب والاوروب كان كيخدم فيهم. من بعد رجع باش انه يخدم لا تير دي سيزون سيتر، يعني داك البلاد ديالو اللي خلاوها الاجداد ديالو اكسيتيرا. وكذلك لا فام ديالو اللي هي ما عرفناش عليها بيان سور السميه ديالها وما عرفناش بزاف المعلومات ديالها، جوستومون لو ناراتور كيهضر عليها ملي كدير لا كويزين لورسكيل بريبار لي غوبا وملي كتعطي له الشا ديالها لان اكسيتيرا. دونك هذا لي بيرسوناج علاش كيهضر. اون يفي بوشعيب calligraphie en langue tifinagh, un long poème à la gloire d'un saint méconnu, tout en buvant du thé chinois reçu de la France. Donc هنا بوشعيب كان كاليغراف، يعني كان تيكتب دي بويم، يعني قصائد شعريه à la gloire d'un saint méconnu، يعني المجد ديال واحد لو سان، ديال واحد الولي اللي هو ما كانش معروف بزاف. tout en buvant du thé chinois reçu de France، وهو يعني طول وهو تيكتب هاد لي بويم كيهضر عليه لو ناراتور انه كيشرب واحد الشاي ديال لا فرانس، اللي ديال شينوا بيان سور كيجي من لا فرانس من طرف الصديق ديالو رضوان. l'imam de la madrasa اللي هو الفقيه du village trouva le moyen de faire éditer le poème qui est mis aussi en musique, chanté par Dirais, diffusé à la radio et écouté par tous. يعني كانت هاد لا بويم اللي كتبها الامام ديال المدرسه الفقيه انه لقى الحل ويعني بوبلياها في دي كاسيت ودازت في الراديو وشونطاوها دي الرايس، يعني الروايس باللغه الامازيغيه ديالنا، يعني المغنيين. ويعني ولات هاد لا بويم ديالها معروفه، هاد لا بويم، هاد القصيده الشعريه ديالو معروفه بزاف،
Redouane صاحبه même Redouane l'ami de Bouchaïb qui vit en France depuis 30 ans يعني اللي عايش في لا فرنسا تقريبا ما يقارب 30 عام يعني قرر prend connaissance du poème de Bouchaïb وقرر انه يجي يشوف بوشعيب غير على قبل انه سمع هاد لا بويزي ديالو. Donc, même Redouane, l'ami de Bouchaïb, qui vit en France depuis 30 ans, prend connaissance du poème de Bouchaïb, ce qui le suscite à lui rendre visite. Malgré l'isolement du village, la modernité commence à se faire sentir. رغم le village أنه isolé أنه كان منعزل ولكن la modernité الحداثة بدأت كتظهر فيه. Les plus réfractaires finissent par abdiquer par commodité à la facilité. Donc الناس ولاو ولفوا هاد الحداثة اللي دخلات ويعني لا فاسيليتي يعني دات لهم واحد السيولة واحد السهولة في الاستعمال etc. Bouchaïb et sa femme, garant des traditions, adoptent la modernité dans les limites du raisonnable. Bouchaïb et sa femme, اللي هما كيعتبروا راسهم لي garants محافظين على la tradition على التقاليد. Bien sûr, ils ont adopté la modernité. أنهم يعني استعملوا هذه la modernité هذه الحداثة هذه الوسائل الحديثة اللي ظهرت ولكن avec des limites يعني في حدود اللي هي معقولة يعني ما مشاو كامل مع الحداثة. Ce qui n'est pas le cas des parvenus اللي هو ماشي يعني ماشي بحال لي parvenus اللي اسمهم بوشعيب دي parvenus الوصوليين يعني اللي كيستغلوا الناس وكيستغلوا انهم باش يوصلوا للمبتغى ديالهم. Ces derniers هادو لي parvenus الوصوليين Ces derniers sont méprisés par le vieux, sont méprisés يعني ما حملوهمش le vieux هضر عليهم بواحد الطريقة اللي هي dévalorisante يعني ما عطاهمش أكثر القيمة يعني il a dévalorisé ces derniers méprisés par le vieux qui voit en eux des corrompus يعني اللي كيشوفهم بحال des corrompus يعني فاسدين qui trompent le peuple et flouent l'État يعني اللي كيخونوا الشعب والدولة ديالهم. Donc كان هذا هو l'affiche de lecture ديال l'œuvre et l'étude une fois un vieux couple heureux.